الحالة اللي عايشه فيها. لو كون صحاب الزواج في تماره كون كاع ما نتزوج. بالحق والله غير لما بقيت ناعس. ويلي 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 ويلي، انا نطيب نفيق نخرج نتقدى ما لقيت جريه. بالحق غير يجي ان شاء الله نفضي معاه على شرط، الا بغاني يجيب لي متعلمة، انا ما قاده على شقه. كاع العيالات خايبين الرجالة وشاطين عليهم، تلقانا بالحق والله غير الا ما غنيت ونفرج مع راسي ولي لي هانيه. انا تاني غادي نبقى لي كاع على هاد القد، نعود شي نهار غادي نضيع ونقص. ويلي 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 تمجوجي تا هو ضعافو. ويلي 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 وخايبه التعاويده، وانا ماني على هاد الصداع. والله غير لا ما غنيت وضحكت ورجعت الله راسي بعدا نغني. علاش تيموت الويا عبالي بيا عبض مع من شرعيا. انا والحداويات كاملات يديرون دميات عيطوا من لما. لا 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 صاحبي ما يدوز حبيبو، انا وينا حومة ساكنين نتوما. لا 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 وبالي بيا عبضت مع من شرعية. أنا فيها قاعدة والنعسة وشريبي بيا. لا لا فيها قاعدة والمدخل بغات وعينيا. أنا الجار مربوط تيموت في بلاد بعيدة، ناري نشوفوه المربوط عن توكي ولات. لا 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 على لا حداويات كاملات يديروا. انا والهجاميات عيطوا ملامات مالي مسعوديات هما سباب رباحو. الله لا ما علينا حكمة ناري بالي بيا عبضت مع من شرعية بهضم. ويدير الفم من ويسد عليه. على لا حداويات كاملات يديرهم مال الهشاميات عيطوا من لما. انا ولا مشيت انا وليت على لا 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 وعليك السؤال هبا هبا. لا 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 عليك السؤال على لا صاحبي ما يسحبو. انا في الممشى لا لا الخيل جيبو، ناري نكري 10 بالخيل جيبو. انا نكري السوسي خلصو فلوسي، ناري نكري سحارة عاد جيبو ليا. لا لا تجيبو ليا لا لا حتى البني ديال. انا لا لا ما عليك السؤال ابا هبل. عاديت نتسنى ما تهنى، ناري كي ندير انا ناري بغا يفرقونا. ناري ما نتفرقوا شيء، ناري فراقنا زبلي. لله المشمس تعالي نعاودو ليلات، عندي الحاكم عليا حبيب ما صغريا، ناري كي ندير انا يا غادي وغيفرقونا، ناري ما نتفرقوا شيء. وربي مولاي واش من حيلة صوتيني معاك، هاك على وليدي الله سالو، ويلي عيني دابا يعفو سيدي. ايوا لا تبارك الله عليك، هادشي وافقك احسن من الزواج، اما الزواج راه بعيد عليك. ايوا بركة من المعاني، الا ما بغيتينيش بارك الله طلقني. عندك الحق، انت اللي خصك تطلقيني، راكي صبحتي مرا ديال الدار. وماني اش ديال عملت، راني غير تنسي حتى تتجد. تتنسي؟ وانا باش ننسي؟ انت سيدي راك ماشي بحالي انا اللي في الدار بارك الله فيك. ما وضعتيني ما ناكل. ما طيبت والو. وعلاش؟ ما قديتيش عليه والغنى قديتي عليه. واش انت عرفت انا غادا نقي 2 كيلو ديال البطاطا وندير شلاضه ونعجن، هادشي بزاف عليا. لو كون سعفتيني يا سيدي كنت تاكل برا. سمعي، الا كنتي حمقى ما تحمقينيش معاك، هادشي بزاف عليا وما كاين هادشي اللي غادي يفرقو قد باك. الله يستر. كيفاش خصني معامل؟ واش من عيب اسيدي قلت لك؟ الله يهنيك، انت كلك عيب. ويلا تقول مجمل عليا، الا ما بغيتينيش انا ما بغيتكش. والله الا خايبة التعاويضه. ها شكون؟ ويلي امي انا كده شكون اللي خسر لك؟ ولا امي انت من الصباح ما خلا فيا غير اللي انت. ومالهم ما عندهم لا عليك؟ ها علاش تخاصمت؟ قال لك لا لا علاش ما نطيب زيت؟ شوف يا لا يغوت عليك، لا تغوتي عليه، لا تخليه يضربك، راه الا ضربك وخليتيه وسكتي راه غادي يجي ينافك. الله يخليك لي يا امي. شوف يا الا بغات على الطياب يمشي يجيب مريض يطيب ليه، انت باقا درجه صغيرة ماشي ديال الطياب. تبارك الله على ام العالية، اش اخبارك؟ لاباس اوليدي. لاباس عليك. عاود يا سيدي انا مزوقه في هذه العراضه اللي مسافر كاع عليها. شنو عرض؟ عندك 5 سنين لا مرضت لا كبرت ما رفدتيها، الا كان هذا هو الزواج الله يقطعك. ام العالية معقول؟ وكيفاش اللي ماشي معقول؟ انا اللي خصني العصا. الا خاصك العصا الله يجيبها لك من غيرنا وليدك. سمعي بارك الله فيك، عليك خليها عندك او علقها في عنقك. اسمعها الهضرة ما عندي ما ندير بارك الله، ما عنديش من هميه. اش عملت لك؟ انا اللي اخترتكم وجيت لي عندكم باش نتناسب معاكم، باش حتى الا تخاصمت معاها واخا نكون انا هو الظالم ترفدوا بيا، ولكن مع الاسف بنتك ما تصلحش للزواج. وما لا تيجي يا محلال فم بلا قاعدة بارك الله فيك فمك. الله يطول لها العمر في النعاس والتفكير الخاوي والكلام الفارغ. هاهي كتسمع، اش من نهار فقت ولقيتها مطيبه ليا الفطور، اش من نهار لقيتها صالحه ليا القوامج، اش من نهار لقيتها مقفده حويجه على الصابون. وحتى الا بغيتي تفتخري ببنتك خصها تكون متوفرة في هاد الشروطات، عادي يمكن لك تكلمي امي العالية. سيدي بارك الله فيك، بس فمك من معانا. شوف اسيدي هاد الشروطات الا بغيتيها تكون فيا وما قديتيش فيا سيدي الخير اللي غدير فيا طلقني. هي ما خصك حتى خير، اشنو باقي لك نكملوا لك يا زينة العيالات؟ قولها وشدي فمك بارك الله فيك. انت خاصك يضربك الحيوط باش تعرفي قيمة الزواج وشنو كيسوى، بالحق غالة تندم على هادشي. علاش اللي غادي نقول؟ ما عمرها تندم، الله يخلي ليها باها. الله يخليك ليها انتيا، واش ما بغيتي شي تحشمي وتفارقي مع هاد البنت خلاص؟ راه ماشي غير انت اللي زوجتي بنتك، كاع عباد الله زوجوا بناتهم ومقريهم مع ذلك انت. سمعي نقول لك، راه الا ما تفارقتيش مع هاد ولد الناس اللي جابوا ليها الله راه كيما تلومي الا راسك. قلت بعد السي عبد السلام. اسمح لي يا وليدي، اسمح لي الله يرضي عليك، الا طلقاتك ما تحشمش مني، والا ما بغاتش تحشم. السي عبد السلام بكل صراحة رعيت على وجهك، ولكن ملي حضرتي وسمعتي كل شيء على ودنك ما بقى لي ما نقول. نوضي يلا قبل محلك وخليها لك البنت، راها ماشي ما بقاتش بنت، راها مرا قد براسها، ما بقاش دريه اللي غادي انت تزيد تربيها. والله نوضي. ويلي شتك محرش، اطلق مني اطلق مني، خليني والله ما خارجه من هنا كنشوف قد حروح. وكان عارف اش كنقول وتنفهم احسن منك. الا طلق لك هاد البنت فين غادي تمشي؟ غادي تجي لعند وشنو غادي تجبد لك؟ غير الصداع والشوهه مع الجيران. نوضي الله يهديك، نوضي قبل ما يطلع لي الدم ونعمل شي مصيبة اللي نولوا نادمين عليها في الاخر. شو جاب بلاتي ما مشيت نشوف انت شنو ناقصه وشنو زايدة. وبنيت انا غادي وسيري الصبر انا مزوزه. اجي السي عبد السلام. لا سيدي ما بقى عندي ما ندير في هاد الدار، ما حد دايما وقت ما كنجي تلقى فيها الصداع ما كاين علاش. اللهم حتى النهار تفرقوا وتكون بعقلها عاد السلامة تكون داري هادي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كون كانوا الرجال بحال السي عبد السلام كون رحنا بخير وعلى خير. ايوا جر لك السعديه. نعم اسيدي، بالحق انا باغا نطلبك واحد الطلبة، بغيت نقولها لك ولا خصني نسكت ولا نقولها درك؟ تفضلي. نقولها لك زعما. بالحق اسيدي انا مزوجه في عمرك ما نكون مخاصمة انا وياك وتمشي تحكيها لك وتعرف با قبيح. ايوا لمن غادي نقولها؟ شوف اسيدي، خلي غدير في جابك، ما غاداش نبقى سيدي كاع نتخاصم معاك، بالحق غادي تعاوني وانت نتعلم ونحيد مني العجز، هذيك الساعة نعود مرا وقاده براسي، ما باقا نتخاصم معاك، ما باقا تخاصم معايا، كل يدخل سوق راسو سيدي حتى نكبر وندير عقل انا ونعرف راسي كي العيالات ونعرف الزايدة والناقصه. ربي يخليك لي جالسي انا طالبه وقالت سيدي ربي. يا ما كاين باس، على الراس والعين متفقين. دابا ما كاين باس، اللي فات مات. دابا طيبي لي شي حاجة خفيفة باش نتغداو ونمشي للخدمة، راني تعطلت عليهم. وفي العشية ان شاء الله نلقاك في داركم باش نتعشاو معاهم ونخليهم على خاطرهم.